السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشارك معكم اجواء من مباراة اتحاد طنجه امام فريق الجيش الملكي، وبلا ما نطول عليكم نخليكم تعيشوا معايا ال déplacement. الوصول تم بنجاح، يعني دابا وصلت لمدينة قنيطره وغنمشي نشوف يعني ال ticket. اهم شيء هي ال ticket، حيت لما كانش ال ticket يعني راه ما عندناش باش ندخلوا، وانا جيت يعني كنضرب الطريق يعني باش ندخل نتفرج. في حاله ما انا ما لقيتش ال ticket غنأجل المباراة ديال اليوم وغنتفرج غدا في النادي القنيطري مع يعقوب منصوري، حيت هي مباراة كبيرة. غنمشيو دابا لل terrain باش نقطعوا ال ticket ديالنا، نخليكم تعيشوا معايا هاد الاجواء. واليوم جينا رزقنا كالعادة فين تكوني، أي مرة أي دولة أي مدينة، الفيزا ونحكم يشدوني، صعداتو باسابورتو وفي يدي لا بنديرة، كل ماتش أي دولار ونديرو عسكري سمع صوتو في بلادك ديرو كويرة، نورمال سولو للفروة عليها نغيرو. من بعد ما قطعت ال ticket ديالي وكليت يعني وجبة خفيفة، يعني دابا غتبدا يعني المتعة في المدرجات، وبلا ما نطول عليكم خليكم تعيشوا معايا اجواء المدرجات و festival ديال 90 دقيقة. نطفي والشمعة في نهار كثير نغني، يبدا نهار جديد هكا حنا شغالين، ونزيد في ال parcours يقوى مع l'amour، عايش معاك سنين وسنين ومازال ندور، وديديكاس منا احنا كاع les joueurs، حاربوا عليها في جارنا ماشي اللي غدروا بيك هو رخيص ينسى الخير، الفلوس ما دير الشان في عينيك تبقى رجليك، واحنا سيادهم احنا اللي بدينا المسار، في 68 الاولين اللي داروا ال départ، شكون ينسيني في 85 ديال جينا l'Afrique وحكمنا الماروك سنين. على دخول لاعبين لارضيه الميدان، ودابا يعني ال curva الشيء غتبدا تبدع طيلة 90 دقيقة. خليكم تعيشوا معايا هاد الاجواء. نطفي والشمعة في نهار كثير نغني، يبدا نهار جديد هكا حنا شغالين، ونزيد في ال parcours يقوى مع l'amour، عايش معاك سنين وسنين ومازال ندور، وديديكاس منا احنا كاع les joueurs، حاربوا عليها في جاري نهارات بسطور، ماشي اللي غدروا بيك هو رخيص ينسى الخير، الفلوس ما دير الشان في عينيك تبقى رجليك، واحنا سيادهم احنا اللي بدينا المسار، في 68 الاولين اللي داروا ال départ، شكون ينسيني في 85 ديال جينا l'Afrique وحكمنا الماروك سنين. راس بالجملة شطروا قوات عسكرية زيد، واه الكره ما باغاش، باقي les situations غيجي تمنى، هاي ملعوبه. زيد اخويا زيد ضريبة حموده، نكمل معاكم اللقطة. زيد زيد اخويا، واه الكره ما باغاش، حدود الساعة 8 وباقي اللعب. ان شاء الله 3 points تبقى عسكرية هاد الليلة ان شاء الله. لا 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 لا. سيدي. فريق البيت جنود حسن الجاني داير شريك محدي ما بحددها جاري دايرة حكاية أسطورة شكوى النادي راعي الكورة شحال من فينومين جنود رجال وموهوبين يا حسين شوك المرحوم بالفايدة وأول هدف وكريسو المدرسة ثروة كل شرف سيرجع بالدباسة كيف عمرها ما احتاجيناش طبعهم على احتلال انا خبرني شنو جاب شوية. هو جواد الغبرة، هو جواد الغبرة، هو جواد الغبرة الشوف، ولكن ما باقي غادي بها غادي بها يعني السكيلة حيدها حيدها من عديد أحسن حارس حاليا في المغرب، حارس الثالث في المنتخب الوطني. الأحياء الشعبية جينا نشيل الفقر نشوف عددك اللي ما عنده حينا كاع الفرج حكومة كتنهرج جيراني وحدة لا الحكومة شعلنا لا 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 سير ربحة معولي السير الوالدة ما بغاش زيد باقة واه زيد باقة حريمش واه زيد زيد كحلة اليوم ما كاينش التعادل، كاينش التعادل ما كاينش. زيد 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 ما كاينش. باقا الميطة الثانية غنفاريوهم معاهم في الميطة الثانية. نهاية الجولة الأولى ب0-0. حاولوا على انطلاقة الجولة الثانية، اللعابة دخلوا، نتمناو إن شاء الله نجيبوا الهدف الأول. يعني أحسن كاكاش في موسم سنة 2019 2021، يعني موسم لقب جاني جواليا. طبق جيران ماتش غيوقف. جيبوا البومبية، يلا جيبوا البومبية. سالونا كاع الموضوع والمشتاق زايد عليهم. احسن كاكاش جيبوها في الفينش. كرة التعليق. راه كلشي. الفار ان شاء الله بيلانتي، انصفنا ربي ان شاء الله نمشيو فرحانين. ها هو الفار، نمشيو جوج بجوج لواحد، يعني حموده نضيع لينا البيت. فرق شو ديال اتحاد طنجه الفرقة ديالو السابقة وصدقوا ماركين علينا، يعني لاعبين حنا الكره. نتمناو الفار انصفنا الهدف الثاني ان شاء الله. ركلة جزاء هانتوما نتمناو. ها هو الفار باقي ما عرفناش شنو غيكون، يعني الجمهور ديال الجيش الملكي على الاعصاب. الله الله يا ربي يا ربي كون بيلانتي. زلزال زلزال، واو واو سايق اليوم عسكرية بايتين هنايا، جماهير العسكرية اليوم رابحين، اليوم تروحوا بايتين في قنيطره يا قلب. ان شاء الله اليوم تروحوا، نختم معاكم تروحوا. يلا شكون غينفذ ركلة جزاء؟ نتمناو اللعابه زحزوح ولا اللي كان يركز ولا حريمات. نتمناو يركزوا معانا ركلة جزاء، باقي ما ماركيناش باقي. يا ربي تنصرنا.